كرايزلر 300 سي 2007. اجتنا السيارة تشتكي من اصوات في الهيئة الامامية والسنوبرصات والعجال. غيرنا اللازم وجبنا كمان سنوبرصات جديدة، يعني جبناها تجاري بس ان شاء الله انها تكون ممتازة. ورايحين نصور لكم بعد ما نخلص الشغل كيف راح تصير السيارة. طبعا ايضا غيرنا السنوبرصات الخلفية وغيرنا كثير من البوشات اللي ورا، ولكن للأسف الشديد ما كان عندنا وقت نصور. إن شاء الله رايحين نفرجيكم السيارة بعد ما تخلص. مشكلة هذه السيارة متابعينا إنه ما في إلها قطع أصلية من الوكالة لأنها قديمة شوي 2007، فلذلك اضطرينا إن نجيب شوية أغراض ممتازة، طبعا كفاءتها ممتازة من السكراب، ومشينا حالنا شوي مستعمل وشوي تجاري، والحمد لله النتيجة كانت مرضية للعميل. بعد ما خلصنا شغل طلع لنا هذا الكود مسفير سلندر 2، غيرنا بواجي وغيرنا كويلات والسيارة رجعت بسم الله ما شاء الله. هذه طبعا الكرايزلر، الحمد لله رب العالمين ما في أي أصوات، والسيارة 100% صفيناها بشكل ممتاز. الحمد لله ماشية السيارة وما فيها أي مشاكل. احنا ماشيين ما في أصوات، ما في. إن شاء الله رايحين نعملها ميزانية وتكون أمورها 100% بإذن الله تعالى، بإذن الله. بندور على مطب عشان نطلع فوق ونشوف كيف الوضع، بس إجمالا الطريق هون يعني مكسر بما فيه الكفاية إنه يبين أي أخطاء. برج الإخلاص لصيانة السيارات، الشارقة الصناعية السادسة، خلف بناية الياسمين.